السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا من اخر فيديو. النهارده بامر الله هنعمل مع بعض الممبار الشمبري بطريقه سهله، والخلطه بجد حلوه جدا وجباره بجد، طعم وريحه زمان. قبل بقى ما نبتدي يلا نصلي على الرسول ونشوف كده هنعمل ايه عليه افضل الصلاه والسلام. معايا كده 2 كيلو من الممبار الشمبري، غسلاهم كويس جدا. طبعا حكه الممبار كده بالسكينه وغسلاه ونقعاه في محلول خل وملح وليمون ودقيق بالشكل القمر اللي احنا شايفينه ده. ومصفياه كده بالمصفى وغسلاه تحت الميه الجاريه. معايا طبعا رز كده فلاحي، غسلاه كويس جدا ومصفياه بالمصفى. نزلت كده بتوم مفروم، رز كده من التوم المفروم. نزلت بكميه بصل محترمه، بصلتين كبار. معايا الطماطم القمر دي طبعا مفرزاها. بصي لونها وجمالها كده، تحسي ان هي بجد ايه، صلصه مركزه جاهزه. غليها غلوتين وحطيتها في الفريزر وضربتها كده ونزلت بيها على الخلطه. لقيت ان البوله بتاعتي صغيره، هبتدي ان انا ابدل كده بصينيه كبيره. فضيت الرز كده والبصل والثوم والطماطم في صينيه كده كبيره زي ما احنا شايفين. ودلوقتي هبتدي ان انا اضيف الخضره بتاعتي. طبعا الخضره عباره عن كزبره، بقدونس، شبت. غسلها كويس جدا بالخل ومقطعها كده حتت صغيره بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ضفت كده الخضره بتاعتي. هبتدي ان انا اضيف معلقتين من معجون الطماطم. هبتدي بعد كده ان انا اضيف شويه كده محترمين من زيت الذره زي ما احنا شايفين. طبعا الزيت بيخلي الرز يفلفل معايا. وبيدي طبعا المحشي او بيدي الممبار لمعه كده وطعم حلو قوي. ونزلت بمعلقه ونص كده من السمنه، دي سمنه بقري كده زي ما احنا شايفين. طعمها حلو، صحيه خفيفه حلوه جدا. هبتدي بقى انزل بالملح بتاعي، وانتي وشطارتك طبعا ظبطي الملح زي ما احنا شايفين كده. نزلت بفلفل اسمر، معلقه كده من الفلفل الاسمر زي ما احنا شايفين. نزلت كده ببابريكا. ونزلت بنص معلقه من الشطه علشان يبقى الممبار سبايسي كده، وطعمه بيبقى حلو جدا على فكره. لما بحط فيه شطه. طبعا هبتدي ان انا احشي، دي طريقتي في الحشو. بحط الممبار كده بين صبعي وده وصبعي ده، وببتدي ان انا اخد الخلطه واحشي. عايزه اقولك ان الممباره مش هتاخد معاكي ثانيه وهتكون جاهزه. ده الوقت اللي انا ما فصلتش الكاميرا، هو ده الوقت اللي انا حشيت فيه الممباره. هحشي التانية برضو مش هتاخد ثانيه معايا. هنا بقى التصوير مش عارفه كان جراله ايه بصراحه، تقريبا التليفون اتقلب او في حاجه حصلت. فايه عذرا بقى. المهم تكون المعلومة طبعا واصلة. والمهم ان النتيجة هتبقى حلوة في الاخر وهتعجبك ان شاء الله. خدت بقى ايه منبار تاني كده، واحد تاني، وهبتدي ان انا احشيه كده قدامكم. وبعد كده طبعا هكتفي باتنين، هخلص الكمية وارجع لكم. بجد الطريقة دي سهلة جدا بسيطة، حتى الناس اللي هي المبتدئة ما تقلقيش خالص خالص. انت كل حاجة بتعمليها بجد هيبقى سهل بسيط بالنسبة لك لو اتبعتي الطريقة دي. آم، حشيت كده اتنين. واهم حاجه ان انا طبعا انضف الرز كده من على الممبار، ما اخليش الممبار عليه رز. طبعا نضفت دلوقتي وهنضف قبل ما انزل بيه في الميه كده. دي كده بقى ما شاء الله الكميه، كان معايا الكميه زي ما قلنا 2 كيلو كده زي ما احنا شايفين. خلصت الكميه كلها وهوريكي بقى ازاي نسلقوه. عايزه اقول لك لو مش بتحبي شوربه الممبار، لما تعمليها بالطريقه دي هتحبيها جدا جدا جدا. وعن تجربه، لان في ناس ما كانوش بيحبوها شربوها وقالوا لي تسلم ايدك، احلى من شوربه اللحمه والكوارع. معايا بقى بصلايه، ما بحطش طماطم لان الممبار فيه طماطم هينزل دلوقتي، هتشوفي الشوربه هتبقى حمراء. معايا بصلايه مستكه، حبهان ورق لورا، ملح، فلفل اسمر. نزلت فيهم في ميه. لازم الميه طبعا تكون مغليه او بتغلي جامد كده زي ما احنا شايفين. وبعد كده هنزل بالممبار واحده واحده. تمام. وطبعا زي ما احنا شايفين انا منضفاها من الرز، مسحيها من الرز اللي بره ومن اي حاجه كده زي ما احنا شايفين. هبتدي بقى ان انا انزل بالممبار ممباره ممباره. زي ما احنا شايفين. هوريكي بقى دلوقتي بعد ما نزلت بالممبار قد ايه ان هو ايه زي الحمام بالظبط لما بيكون محشي. اول ما بسقطه كده في الميه بتلاقي لحم الممبار قفل على الرز كده، بصي انكمش كده وقفل على الرز وخد الشكل ده. هغطي بقى عليه واسيبه يستوي براحه راحته. تمام تمام.
بصي بقى لون الشوربه وجمالها. وعايزه اقول لك اني وانا بنضف الممبار مش بخلي اللي بيبقى فيه عليه سمنه من بره او السمين اللي بره، زي ما احنا شايفين ببقى سايبه جزء من السمين دوت بيطعم الشوربه وبيطعم الممباره نفسها. يعني لما باجي ان انا انضف السمين اللي عليه ممكن اشيل مثلا 3/4 الكميه واسيب ربع الكميه لتطعيم الممبار نفسه وهو بيتحمر وهو بيتاكل، وكمان لتطعيم الشوربه. لون الشوربة عسل، لونها حلو جدا. ابتديت بقى ان انا اخرج الممبار كده من الشوربة بالشكل ده، وطلعت الممبار. طبعا انا ما حمرتش الكمية كلها، جبت اكياس تلاجة او كيس تجفيف وهبتدي ان انا احط فيها. ولما باجي اطلعه بسيبه يفك وببتدي ان انا احمره جنب محشي كرنب محشي مشكل، بحيث ان يبقى كمان الممبار معاهم. حمرت على قد الغدا. معايا بقى كده زيت، لازم الزيت يكون سخن جدا. هبتدي انزل بالممبار بالشكل القمر ده، هبتدي اديله لون جولد كده. اول ما ياخد اللون الذهبي هبتدي ان انا اقلبه على الناحيه التانية. عايزه اقول لك بجد والله كان طعمه يا جماعه عسل عسل عسل، طعمه حلو. وهنشوف دلوقتي لون الرز، هنشوف قد ايه ان الممبار مستوي ودايب دوب. ما تقلقيش خالص الناس اللي بتقلق من الممبار من الكرنب، لا لا الممبار. وعامله برضو الممبار الدنيا على القناه، لو عايزه او محتاجه الطريقه خشي وشوفي. هبتدي بقى ان انا اقلبه كده. طبعا اخد لون واخد لون حلو قوي كمان، احسن من كده الكاميرا ظلماه. في الاخر خالص هنشوف اللون العسل مع بعض. بقلبه بقى كده على الناحيتين، وهخلص الكمية واخرج الكمية وانزل بكمية تانية. شايلة بقى شوية من خضرة المحشي، قلت كده افرشها كده او احطها في طبق وانزل وانزل كده بالممبار عليها كده. اطلع الممبار على الخضرة. شايفه بقى اللون وجماله، لونه حلو جدا. وطبعا بقى عذرا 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 على التصوير، لان انا اللي كنت بصور نفسي. والله بحبكم جدا في الله، احلى اخوات، ربنا يديمكم نعمه في حياتي. اتمنى بجد ان وصفاتي تكون خفيفه على قلوبكم، اتمنى اني اكون بوصل المعلومه وتكون صح لما بتجربي الوصفات تعجبك. خلاص بقى خلصت الممبار، نزلت عليه برشه من الملح والفلفل الاسمر. لونه جميل يا جماعة وطعمه حلو. عايزة افتح معاكي واحدة كده بس سخن جدا، هتشوفي دلوقتي البخار طالع من المنبارة ازاي. بصي البخار، بصي لما بصي دايبة يعني عملت معايا، استوى خالص. بصي بقى اللون، شايفة لون الصلصة لون الطماطم لون الخضرة. الرز طبعا استوى خالص معايا، الممبارة استوت. طعمه حلو لازم تجربيه. بصي يعني بقطعه بالمعلقة معاكي عشان اوريكي قد ايه ان الممبارة نفسها او لحم الممبار استوى. الرز مفلفل وطعمه حلو قوي يا جماعة، بجد لازم تجربيه. بحبكم في الله، ربنا يديمكم نعمة في حياتي.